السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. اليوم جبت لكم أساس طريقة أنزلها من قبل، كيف تسوي حالك bot على التليجرام وتفعله كأني مستعمله نظامي. تابعوا معي الشرح بالبداية، ما بدي أطول عليكم الفيديو، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. أهلا وسهلا فيكم. يلا نبلش بالشرح. أول شغلة نروح ناخذ رابط ال bot، ناخذ رابط ال bot هاد، نحط له نسخ، نرد نبحث عليه من هون، أو هذا هو ال bot، نحط له ابدأ. بنروح بنجيب الرسالة هاي، هاي شايفينها، عملنا نسخ. انتو تنسخوها بالفيديو او تكتبوها. ايه بنروح بنبعته لل bot. هاي بعتنا لل bot هاي، شوف دقيقة شوي، عفوا عفوا صار شوي غلط، ثواني شوي. تنسخ هاي الكلمة، بعت له اياها. لا مو هاي الكلمة، في غلط. شغل. ثواني اروح على ال bot اللي عندي اشوفه. wait، طولوا بالكم بس نشوف. انا يوم تو فعلت على ال bot قلت له هاي، حط لي رديت كتبت له هاي، تمام. نروح لهون نكتب هاي الكلمة، شايفين مثل ما طلع لنا. نكبس ثاني خيار من هون بس عشان نتأكد أكتر. بنروح على ال bot نفسه هون، بس طولوا بالكم شوي علي. كتبنا له هاي، بعدين هاي صار يطلع لنا الأوصاف كلها. طيب تمام، راح ثاني خيار هو اسم ال bot، طول بالك. هون ونروح على ال bot ونكتب مثلا اسم ال bot أحمد، شايفين هيك، وبنكبس على تاني إشارة من هاي، مو هاي، ثواني شوي حدلكوا عليها، هاي شايفينها، تعمل فيها رسالة، عفوا الفوق، هاي الفوق، الفوق هاي، ثواني أعملكوا نسخة عليها، هاي هي، عرفتوا كيف؟ وبعد ما رسلتوا الرسالة هاي إيش بتريد اسم ال bot، مثلا التواصل، هيك حط اسمه، رابط ال bot، طول بالك ثواني، أنا والله يا بخربط، عرفتوا كيف؟ صار بتبع معي بالأخير، نشيل آخر حرفين ونغير، لأن هيك بدي يتفاعل ال bot معك بالأحرف الكبيرة. لا ما صار، ما بطلع لك هاي الكلمة، يعني ما صار. تروح بتصغر كم حرف، حرفين من هدول، لأن هذا اسم ال bot يمكن، وبتعمل. الحركة هاي والحركة هاي، عفوا هاي مشان ايش؟ عشان شايفين هيا هيك اعطيتن انه اسم ال bot، عرفتوا كيف؟ ونروح ننسخ هيا، طلعوا عليها، انتبهوا هاي شايفين شلون نسختها. وانا بروح على نسخة التليجرام، لا مو هاي عفوا، النسخة هاي اسمها تليجراف. استابوا الشرح معنا للنهاية عشان نتعلم. بس نضيف حساب، بعد ما تضيف حساب مكتوب تسجيل الدخول ب bot كون تحط عليه تسجيل الدخول ب bot. المهم تعمل هالحركة هاي وبتضيف نسخناها تو من ال bot، بتضيفها هون وبتعطي هاي الإشارة الحمراء. تمام، شايفين هيك اسمه bot تواصل. شايفين كيف؟ تعين له صورة ثواني، تعين له صورة لل bot. أنا بعلمك، اكتب له دقيقة شوي، نروح على ال bot تبعنا. نضيف الصورة هاي، ضيف لون الوصف. وهنا جيب هاي الكلمة وتجيب هاي، برسل هاي الصورة، حيلا صورة. تمام، وأنا أروح على ال bot وأعطيه هاي الكلمة نفس اللي نسختها. استنسخوها أنتم بالفيديو، أخو الفيديو استنسخوها أو احفظوها، تعطيه إياها، بتبعث له إياها. ما أنا ما عندي غير هالحساب، هاي بتكبس عليها. ماشي، لما بتكبس عليها بطلع لك حدد صورة. أنا بدي أحدد صورة مثلا هاي، شايفين؟ شوف كيف بدها تظهر الصورة عنا بال bot. والله الطريقة شغالة، عرفتوا كيف؟ هاي الصورة بينت عندي بال bot، bot تواصل. وأنا هلا بفرجيكم حاجات ال bot، إنه ما بتحسن حد يبعت لك، إنه عفوا، إنه أنت ما بتحسن تبعت لن إلا هدوك بحسنوا. عرفتوا كيف؟ يعني اللي بتواصل معاكو، عرفت؟ اللي بتواصل معاكو بتحسن تتواصل معه، وتضاف إلى جروبات وعادي بتحكي نظامي مثل هذا حسابي هاد، يعني بنضاف لأي group وأنا admin فيه. شايفين؟ شايفين هذا أنا admin فيه، المالك أنا بس bot. شايفين؟ يعني والله العظيم الطريقة بخالي. عرفتوا شلون؟ يعني بتفعل ال bot معك، وهي الطريقة. عرفتوا كيف؟ إن شاء الله عجبتكم هاي الطريقة، كيف تسوي حالك bot وتفعله عندك نظامي، أقسم بالله نظامي. والسلام عليكم. لا تنسوا زر الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، وشكرا لكم، لأني والله ما عم ننزل، ما بعرف، يعني أوقات ما بحسن بنزل الشروحات أو هاد أو حسب أيام. عرفتوا كيف؟ يعني كل ما أقول على القناة على أساس أول امبارح أنزل فيديو واليوم نزلته، إيه ما عم بحسن أصور، يعني ما عندي مجال. إن شاء الله عجبكم الفيديو، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، وشكرا لكم.